واحدة. وها هنا التغيير، اللعب على الطرف الأيمن، كرة ملعوبة للويس باهاما اللاعب الفرنسي. الآن التمريرة وممكن هدف ثاني لديالا، ممكن هدف ثاني، تسديده، الله الله الله، يا ساتر على التسديدة، يا الله على الهدف الجميل. ديالا لن تستسلم، لن ترفع الراية البيضاء. الله الله الله، اعطيني اياها يا مخرج، اعطيني اياها يا مخرج، خليني استمتع بالهدف، خليني استمتع بالتسديدة الجميلة. الله على لقطة، والله على تصويبه، والله على هدف جميل. شوف لويس باهاما تركها، وهنا التصويبة الجميلة. نعم دخلت، نعم دخلت، نعم دخلت. هدف ثاني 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 لديالا، وبأي طريقة جميلة، بأي لقطة جميلة، من أول لمسة، من أول همسة لعلي السجاد. علي السجاد استلم أول كرة وعلقها علقها علقها.